اللهم صل على النبي. وما يستوي وما يستوي الله اكبر يا عبد الشيخ. الله عليك. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شراب وهذا ملح أجاج وهذا ملح أجاج وما يستوي البحران هذا عذب فرات خدناش بالنا من السلام ونبع مشينا عندنا الله يسلم علينا. كنا مشغولين شويه معلش. نعمل ايه؟ خطر امراض العريس يعني. ومن كل تأكلون لحما تعالى قادر على كل شيء. وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون